انت هكا من اعطيني حق الخبز. توا يا عندي كلمة لا راهو. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. خير. مرحبا بكم مادموزيل. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير اسبوعي. صباح الخير سيدي خويا. قل لي شكون الاول؟ لا ما فما حتى حد الاول، هذوما الكل جاوا لخاطري جنات. هذا من الكل جاوا لخاطرك جنات؟ يخلي زروسك وزروسها ان شاء الله. ما ثم حتى حد ليا انا. اسمع نقول لك، انت لو كان يجي نهار ونولي نمن بالتابعه راهو شهرتك انت. انا شو مدخلني سيدي خويا؟ كي طلع مشينا انا خاطرك جنات ونقول له خويا ما ظهرلوش باش يخسر معاك الصالة. عايش. ترسقعد ترسقعد لازم الضمير نتاعك. ما يا مادموزيل انت من فضلك نحي ساخن فوق الطاولة شوية احترام في cabinet راك هوني. كان الدنيا دنيا هذوما راهم بالصف عليا انا ماشي للعرافه. مش عوج هذايا، مش دمار ازرق. لا لا عاد سيدي خويا مش عوج زاد، هي ربي يعينها، الحق نتاع ربي راهو خاطر جنات خدامه راهو يدها جمت الماء، كي لا خلات عاقر ما جابتش صغير، لا خلات بايره ما عرستش، تبارك الله عليها بالحق راهو سيدي خويا ضربه ضربه خاطر جنات. بالله اي بالله بالله ما يزيدش هي مالي عليها صاله، زيد انت تعملها في ال publicité. هذو قبلي مش قبلك، هذوما جاو خاطرك جنات العرافه. يا اخي هوني طبيب ولا عراف؟ طبيب والعرافه قسمين. من فضلك يا سيد احترم روحك، ماناش كراكوز هوني. بربي قولوا لي شو هذاك هذا من قبيلة؟ لا عاد هذا اسمه تطيح قدر، مانيش باش نراها المراة، مش لازم نراها. مدام وين ماشية؟ شبيك؟ شبيا قلنا نعطيك ال rendez-vous annulé. شنو اللي صار؟ شنو اللي صار؟ جماعة اللي داخل عامليني كراكوزه ما يعرفونيش انا شكون، طول راك فيهم. شيء اقوى منك ها؟ به نعملوا fiche. fiche انا fiche دكتور. لازم fiche، كل patient نعملوا له fiche باش وقت نثبت في حاجة نفيش نشوف ال fiche. fiche شو؟ اي لبسيش شبيه؟ تبعد عليا تبعد عليا الهم. شو يا مدام جنات؟ اش بيك داخل عليا هكا ما لاباس؟ منين لاباس؟ ها؟ تتفيسقوا على ال cliente نتاعي وتحبوني لاباس؟ شكون تفيسخ عليها يالا؟ ال patient نتاعي يحكي مع السبوعي ما جبدها حتى حد. patient هذا patient هذا ها؟ ملي دخلت هو يضحك عليا. خويا سيد يا بابا ها؟ comique قدامك ولا نحبونا في بشار. شبيه؟ بعقلك ولا هبلت؟ راجل مريض راهو مريض يظهر لي مش باش الضحك نتاعو. تو نكمل ال consultation نتاعي وتو نجيك لل cabinet لدارك وتو نفسر لك. انا واحد هو يغلط بضحكه. اي نعم يلا ويعني انت مش قلت لك دق بشوية؟ تحب الجيران يفيقوا بينا؟ ما فما حد. وحدنا. به سكر عينيك. وعلاش؟ كيف احشم؟ حتى انا. انت هكا من اعطيني حق الخبز. توا يا عندي كلمة لا راهو. يا اسبوعي اسبوعي هيا حل حل. مشكلتهم البيبان ال capitonnés هذوما كي تدق عليهم ولا تتكلم اللي من غادي ما يسمع شيء. يا اسبوعي حل يا اسبوعي. عجب من عنده باش يمشي تو هكا حصرنا هوني. لا هذاك ما عنده وين يمشي، تلقاه قدام البيرو والا قاعد يطلفح في ال couloir. يا اسبوعي حل الباب. اسبوعي voilà نخدم لها الكل طاح في الماء. tonton tonton ايش تحب عندي زاد؟ شبيه الموس منبوس؟ ما تقوليش بزتك عزة. شكون قال لك؟ انا ما يلبسني حد راهو. مالا شبيه وجهك كاكي احمر وعرقان. لا شيء، ماني مشيت جبت الخبز لخاطر جنات ورجعت نجري باش ناخذ. وانت وين ماشي هكا وقت الفطور؟ Justement جيتك ليك انت، قالت لك امي يامي جيب لنا 4 باقيات خاطر امي طيبة مرمز يبقبق باللي دامات. ويبقبق وانا باش ترسيني نبقبق في العرق. لا لا لا، برا وحدك. امان tonton، ترضاني انا بنية صغيرة اصلا نشق الكيس وحدي ونشد الصف في الكوشة. امان tonton. دي صيب bébé، تو نمشي انا برا. عايشك tonton. استنى. يا اسبوعي وينك يا اسبوعي؟ هيا اسمع، اسكت انت يا هيا تسكت ما كانش اسبوعي. اضحك يا بابا، اضحك اضحك، صح عليك. تعرف واحد كيما اسبوعي بالتستيكه البخري نتاعو نجموا نقعدوا محصورين حتى الغدوه الصباح هوني. أه؟ Oui. ايش قال دكتور؟ شو باش ترسيني محصور كيف الغدوه الصباح؟ اي نعم، ممكن ياسر. يا عاد دكتور شوف لي حل. يا الحمد لله عليك سكت انت، وال crise نتاع الضحك نتاعك يظل بدات تتنحى نهائيا.